انت لازما تدي كلبك جرعة الديدان باستمرار عشان كلبك يملى معاك، كلبك ما يحصلوش اي مشاكل. جرعة الديدان دي بعد تطعيمات التحصينات، الجرعة دي وجرعة الحشرات بيفضلوا شغالين معاك على طول. لو انت المكان عندك نظيف وما فيهوش حشرة واحدة فانت هتستغنى عن تطعيم الحشرات عادي، لكن الديدان ما ينفعش تستغنى عنه. احنا مسا عليكم، متنسوش تقولوا ما شاء الله. سلام. وهنا ناديت لدهب، ودهب كانت مستغربه خالص وكانت عارفه اللي في حبايه النهارده وكانت خايفه تيجي. المهم ناديت لها وقعدت اخرفش لها بالحبايه، وبعد كده فكرتها اكل، وبعد كده عرفت اللي هي حبايه فبدات مستغربه. فقلت لها تعمل امر سبيك، لقيتها بتهوى. وانتظروا ان شاء الله التدريبات كلها اللي جايه، هنزل لكم حلقات يعني لكل امر باذن الله. ودي الحبايه اللي انا بديها لها، حبايه اسمها فيرمس اكس، حبايه لكل 10 كيلو، سعر الحبايه تقريبا 100 جنيه. المهم قسمنا الحبايه نصين، بتاخد نص حبايه عشان هي وزنها 6 كيلو. بعد كده كانت عاوزه تهرب، قلت لها لا انا مسكتك، وقمت ماسكها من قفاها ومعلقها على البوكس. وبعد كده جيت اديلها الحبايه، لقيتها ما كانتش عاوزه وكانت عاوزه تقرقشها. دي الطريقه اللي انت بتدي بيها الكلب الحبايه، بتمسك الفاكهه كويس بصبعانك الاتنين من ناحيه السنه كده، ما بتقربش من السنان، وبعد كده بتحط الحبايه في اخر الزور، وبعد كده بتقعد تحط ايدك على زور الكلب وتقعد تنفخ في وشه. مجرد اول ما الكلب يطلع لسانه من بقه كده الكلب بلع الحبايه. زي ما انتم شايفين دهب عناديه عاوز تاكل الحبايه بالعافيه، اول ما طلعت لسانها كده بلعت الحبايه، وكده كنت مبسوط منها. ويعني ان شاء الله تشوفوا فيديوهات جايه جامده جدا للكلبه دهب، وباذن الله تعجبكم سواء هي او لولو. وانتظرونا في حلقات جايه جامده جدا. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه واكسبوا له. حبايات ديدان، لولو هتاخد حبايتين ونص، واستاذة دهب هتاخد نص حباية، عشان هي وزنها هيعمل 5 ونص 6، مش هيعدي 6 بالكتير، يعني ممكن 6 ونص كمان. فانا هديها نص حباية، ولولو هتاخد 2 ونص عن ما كانت بتاخد 3 حبايات ونص، عشان هي وزنها قليل اليومين دول. بس عاوزين تشوفوا هما بياخدوا، كملوا الفيديو للاخر، وما تنسوش تعملوا لايك وكومنت حلو شباب. وهنا نبتدي باستاذة دهب. وانا نبتدي بدهب، وكانت رخمه شويه عشان اول مره تاخد حبايه او اي برشامه. هي كانت بتاخد دواء الديدان شراب، بس ما عادش ينفع بقى نديها الشراب، لازم نديها حبوب عشان تعمل معاه مفعول. هنا قعدت تقرقش الحبايه، ولقيتها بتقرقشها ما بلعتهاش، هي ندغتها كلها وقرقشتها كلها. قلت هيها ما فرقتش، تنزل كامله تنزل متفصصه هي. عاوزك برضو تقول لي على مستوى دهب عامل ايه في الكومنتات، وتقول لي ايه رايك فيها، وما تنساش تقول ما شاء الله للاموره ده. هنا بقى نيجي للاموره الكبيره بتاعتنا. انا ما كنتش عارف اديها الحبايه عشان كنت ماسك التليفون، فوقفت الفيديو واديت لها الحبايه، لقيتها قاعده تقرقشها زي بنتها. ما اعرفش الحبوب طعمها حلو ولا ايه. وهنا الناس اللي بتسال على اسم الحبايه، حبايه اسمها فيرمس اكس، حبايه لكل 10 كيلو. الحبايه عامله تقريبا 75 جنيه، بس حبايه بتجيب لك من الاخر. هنا نصين بقى الكلاب 4 ساعات قبل الحبايه و4 ساعات بعد الحبايه ما ياكلوش عشان تعمل مفعول.